السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوك صلاح من قناة لتدوين فنون. طبعا أنا بعتذر جدا عن الفترة الموجزة اللي أنا منزلتش فيها أي فيديوز خالص على القناة. طبعا في الشرح ده إن شاء الله تعالى هعلمكم إزاي تتفادوا من أي مشاكل بتحصل في الويندوز 10. تمام. طبعا للتدوين فنون بوابتك هنا إلى عالم من التقنية. طبعا في البداية نروح على قائمة ستارت وبعدين نروح على settings وبعدين نروح على اللي هو الابديت اند سكيورتي. تمام. بعدين طبعا بنروح على اللي هو ويندوز انسايدر بروجرامر. تمام. تمام. ونروح على بعديها على اللي هو البي كيو انسايدر سيتنجز. بعدين طبعا بنسجل فيها كتسجيل العادي بالايميل بتاعنا بالباسورد بتاعنا بكل حاجه. بعدين هيتراستر الجهاز وبعدين هتظهر لك اللي هو، بس خلي بالك وانت تختار اللي هو البيتا قانون اللي هو ريكومند. طبعا ده بيتراجع، ده بيعمل مراجعة ليه من قبل شركة مايكروسوفت قبل ما تنزل التحديث اللي هو الابديت. طبعا في فيديوز قبل كده كان بيتكلم عن طريقة اظهار اللي هو الايقونة البطارية. ايقونة البطارية لما كانت بتختفي بالامارة، المشكلة دي يعني شبه انها اتحلت بس بتيجي نادرا جدا. تمام. طبعا لما كنا بالأمارة كنا بنروح على على زيز بي سي واللي هو المانيج. تمام. وبعدين كنا بنروح بالتشغيل اللي هو البطارية. لحظة معايا هو بيحمل. تمام. كنا بنروح على ترايفيس مانجر ديفايس مانجر سوري. ونروح على باتريز وبعدين نختار الاختيار التاني اللي هو مايكروسوفت ده. ونروح على انيبل او كنا نروح على تسيبل بعدين انيبل. يعني تشوفوا معايا تسيبل اللي هو ايقونة البطارية اختفت بعدين نعمل انيبل الايقونة اشتغلت بعدين كنا نروح على سكان اللي هو سوري سكان فور هاردوير تشانج. يعني اي سكان على اي حاجة اتغيرت. تمام. طبعا كده الشرح كده انتهى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الشرح ده كده انك هتتفادي على اي مشكلة ممكن تحصل معاك في المايكروسوفت الويندوز. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في امان الله.